وأنت بشو بدك تشغلني يعني؟ بهيروين؟ شو بقول هيروين؟ معيش عيال وفاتح بيوت، بعدين نحن ما عم نجبر حدا، اللي بده إيانا بيجي على هوانا. لا عندك العيب والله، عندك العيب. شو الشغلة اللي بدك إياها مني؟ أنا طالب إيد أوصاف على سنة الله ورسوله، وشو بدك مقدم ومؤخر حاضرين، طلوب طلب لسانك. لا ولا برا عن شرفك، ولا عن اللي جابك، يلعنك ويلعن اللي جابك، يلعنك واطي ندل. فافا أنا والله العظيم صرت مازحة في مزابل الحارة 1000 مرة وما كان يذوق وما كان يحل عني. طيب ما تاكلي هم، الله يرضى عليك. هذا رجال، رجال معفن ما بيجي إلا هيك، إذا ما تسكر هيك واندعس عليه ما بتروح ريحته. اسمع، هي انت واختك، شوفوا ابي، انا ما بدي شيء منكم، ما انتو، انا بس بدي اهتموا بدراستكم ومستقبلكم، ما بدي شيء منكم، بس الباقي اتركوه علي.